يهمنا نهضة ولا يهمنا حتى حد. هذه صار ترقيات بالولاءات الحزبيه، احنا نعارض على ترقيات بالولاءات الحزبيه، نحبوا الترقيات تصير حسب معناها الاقدميه الاداريه وتخضع لقانون الوظيفه العموميه ولقانون وللكفاءات ولقانون اساسي خاص بالوزاره. ما نحبوش هذه، نرفض رفضا تاما الى اخر يوم في الاداره الى ان الترقيات هذه تصير بالولاءات السياسيه، وخاطر عندنا ناس خدمه ناس. لا لا، خليني نتكلم، اسمعني. نرفض رفضا تاما زميل عندنا تابع حركه النهضه يتم ترقيته ثلاثه ترقيات successives، بغض النظر على خدم في الاول 7 شهور وتو خدم معنا عامين، تعدى inspecteur central، مثاله كان général، وغيرنا يخدم 30 سنه و40 سنه خرج في ال retraite و30 سنه مازال راقد. واحنا صارت تتعسف علينا داخل الاداره، عدينا الامتحانات سنوات وسنوات وما تمش ترقيتنا، ونخدموا في الاداره بدم ورب وقلب معناها، ويعلم بينا ربي، وشطرنا مرض بالدم والسكر والاعصاب وكلهم ملفاتهم راقده، والبعض مازال ما نجحش. احنا نرفض ونرفض رفضا تاما الترقيات دي اللي صارت. العادل، العادل. مش لا.